ايه؟ راح بقى تاكسي. عم احمد عنده بطه بتعمل كده. عم عمر عنده بطه بتعمل كده اهو. مايك بتاع الكمبيوتر ما فيش حاجه اسمها.
المايك بيقطع ومايك بيقف، بس هو حصل كده صح؟ بس انا برضه حسيت بس هو مش مايكه بالمايك، هي دي بس الحاجه بس اللي هي حصلها تاني، بس انا مش هقعد على الكلام في نص، يعني